شفاء تام بإذن الله من أول يوم. بلغوها إخواني وأخواتي الكريمات ولكم الأجر، تاخذوا غير الأجر بإذن الله سبحانه وتعالى، لأنه هاد الوصفات اللي كنجيب لكم وصفات مجربة شخصيا مني ومن العائلة ديالي، ولقينا عليها يعني استحسان رائع جدا جدا جدا. نتمنى اخوتي هذا الفيديو هذا تبارطاجيوه على اوسع نطاق، وما تبخلوش على اختكم سناء باللايك فضلا وليس امرا. السلام عليكم العائله، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى انكم تكونوا بخير وعلى خير وبصحه جيده. قبل ما نبدا الفيديو ديالي نصليو على الرسول عليه الصلاه والسلام، وكذلك ما تبخلوش على اختكم سناء باللايك فضلا وليس امرا، تتشجعوني وكتحمسوني. الله يكرمكم ويجازيكم بخير، وكذلك بارطاجيوه مع الناس لانه حاليا الناس كلشي كتعاني من هذا المشكل هذا. اول حاجه اخوتي غادي نحتاجوها، هاد الوصفه هذه عطاتها ليا خالة الزوج ديالي، الله يجازيها بخير، حتى هي نفعتني بزاف مع بنتي، وكذلك حتى الكبار يعني ياكلوها الصغار والكبار. هاد الوصفه هذه البنات كنوضعوا يعني فرماجه هكا مثلثه، ولا بغيتو تضاعفوا الكميه يعني باش تاكلوها مثلا نتوما والاولاد ديالكم ماشي مشكل. فهاد الاثناء هذه كنضيفوا تقريبا نصف ملعقه ديال الكمون، كيف ما معوداكم انه يكون اصلي مطحون مزيان. وكذلك غادي نضيف تقريبا الزيت اللي غادي تخلط ليا هاد الخليط هذا، وغنبقى نخلط مزيان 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 هاد العناصر هذه، نخلطها مع بعضها كيف ما كتشوفوا. هاد الوصفه هذه البنات زوينه بزاف. انا فاش عطاتها ليا خالة الزوج ديالي بقيت كنقول كيفاش انه يعني الفرماج او الجبن غادي يعطي هاد المفعول هذا مع بنتي. هاد الايام هذه شويه بدات كتكح وعطيتها هذه، الحمد لله الحمد لله مزيانه 100%. غير تبعوا معايا المراحل مرحله بمرحله باش الوصفه تعطيكم واحد المفعول، واحد النتيجه زوينه بزاف بزاف. صافي هنا فوقاش البنات او خوتي وخواتاتي تاكلوها فاش تكونوا غادي للنوم، يعني تكونوا في وسط الفراش ديالكم تاكلوها كامله. مثلا صوبتوا فرماجه تاكلوها كامله وما تشربوش الورا ديالها يعني وراها الماء نهائيا، تاكلوها وتنعسوا حتى الصبح ان شاء الله، وغادي تلقاو استحسان في الليل، ما غتبقاوش تكحوا. وكذلك بغيتو تعاودوها يعني 3 مرات يعني غدا وبعدو، باش تزيدوا انكم تقضيو على الكحه والسعال وكذلك البلعوم، لانه فيها الكمون وفيها زيت الزيتون وفيها الفرماج كيعاون وكيساعد بزاف. الان خوتي غادي نمروا للوصفه الثانيه اللي غزاله ورهيبه، ووصفه زمان كانوا كيديروها الناس زمان واعره يا البنات. هاد الوصفه هذه غادي نحتاجوا فيها الثوم والبصل، حبه ديال الثوم وحبه ديال البصل. هاد الوصفه هذه البنات بالنسبه للوليدات هي راه كتصلح حتى الكبار، ولكن بالنسبه للوليدات اللي ما كيقدوش على مذاق البصل، يعني ما يعني فاش كتعطيوهم البصل ما غيشربوهش لكم واخا ما عرفت شنو يوقع. هنا في هاد الاثناء هذه كتوضعوها على النار وكتخليو كتنقصوا ليها، يعني كتنقصوا النار على المهل وكتخليوها بحال كتشوى، يعني الثوم كيتشوى والبصله كتشوى، باش فاش غادي نحيدوها على النار هانتوما تبعوا معايا المراحل مرحله بمرحله. هانتوما كيف ما كتشوفوا بخليها راني غادا معكم تدريجيا. ما تنساونيش خوتي من اللايكات فضلا وليس امرا، الله يجازيكم بخير والله يكثر من امثالكم. هانتوما كيف ما كتشوفوا يعني غادا معكم مرحله بمرحله باش تعرفوا كيفاش تخليو هانتوما هذه هي المرحله الاخيره، يعني فاش تقلبوا البصله ديالكم تلقاوها يعني بحال طازجه، ما بقاتش قاصحه، ما بقاتش صلبه. صافي في هذا الاثناء كتجيبوها في صحن يعني، وانتبهوا لانه راه كتكون سخونه، انتبهوا البنات راه كتكون سخونه بزاف. صافي غادي نقيها معكم، غتشوفوا الطريقه اللي غادي نقيها راه بسهوله. هانتوما بسهوله القشر كيتحيد ليها يعني بلا عذاب بلا حتى شي حاجه. والاهم انه فاش غنعطيوها لوليداتنا ما كيحسوش بالمذاق نهائيا نهائيا. ومازال غادي نزيدوا ليها المكون الثالث يعني اللي غادي يزيد يخليها انها ياكلوها الوليدات وما يحسوا بحتى شي حاجه. هانتوما في هذا الاثناء يعني كيف ما كتشوفوا بسهوله كتنقى وما كتمشيش المفعول ديالها، يعني راه كيبقى واخا كتشوى هكا فوق البوطه، المفعول ديالها ما كيمشيش نهائيا.
يعني كاين الناس اللي غيقولك لا الا درتيها فوق النار راه المفعول ديالها غيمشي نهائيا. صافي في هذه الاثناء كنقطعها وغادي نوضعها في يعني في طحانه مونينكس ولا خلاط كهربائي ولا باتور ولا نتوما شوفوا ديك الساعه ولا ميكسور نتوما متوفر عندكم، وغادي تطحنوها مزيان مزيان حتى تطلق هذاك اللب ديالها، تطلق هذاك الماء، لانه حنايا غادي نحتاجو فقط هذاك الماء ديالها هو اللي غنحتاجو، يعني ما غاديش نحتاجو البصل كامل. هانتوما كيف ما كتشوفوا. صافي في هذه الاثناء هذه يعني غادي نصفيها مزيان. هانتوما كيف ما كتشوفوا طلقات هذاك اللب ديالها. غادي نجيب يعني زلافه وغنجيب صفايه ونصفيها مزيان، وناخذ غير اللب ديالها هو اللي انا محتاجاه واللي انا باغاه في هذه الوصفه هذه. هانتوما هذيك العصاره البنات هي كل شيء كيف ما كتشوفوا. هانتوما انا غادي نعصرها مزيان وغادي نخرج ليه هذاك اللب، ومن بعد غادي نضيف ليه العسل الحر. ضروري البنات يكون عندكم ولو بعض القطرات من عسل الحر. ما كانش متوفر عندكم العسل الحر يعني يعطيو غير البصل هكايا، غير انا داك العسل الحر كنزيدو على البصل، منه شفاء، منه كيهرس اللي يعني واحد ديك النسمه ديال البصل، واخا انه كيف ما قلت لكم راه ما كيكونش فيها نهائيا الرائحه. ها هو كيف ما قلت لكم انا هذا العسل اللي تيكون عندي حر كنخليه فقط للعلاج، بالاخص لعلاج لبنتي، لانه كينفعني بزاف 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 البنات. ما كنبغيش انه يخطاني من المنزل ديالي، لانه راه شفاء ودواء من عند الله سبحانه وتعالى. يعني تقريبا ضفت واحد الملعقه صغيره. صافي في هذه الاثناء كتبقى يعني كتضيفوا العسل وكتمزجوا الخليط مزيان حتى كيولي يعني الخليط ممزوج. يعني ما كيبقاش يعني العسل بحال هكا، يعني العسل في قنته والبصل في قنت. ولا بغيتو ديروا كميه كثيره وتحتفظوا بها راه ماشي مشكل، ديروا كميه وتحتفظوا بها، وكل يوم يعني تشربوها او تعطيوها لوليداتكم الى عندهم البلعوم وعندهم مثلا الحراره وعندهم السعال يعني مجهد. هذه الرحمه ديال مولانا البنات، وغادي تلقاو واحد النتيجه لا ليكم ولا لوليداتكم، وغادي تشكروني عليها بزاف بزاف. هذه البنات حتى هي من بعد ما يدخلوا الوليدات الفراش او تدخلوا نتوما الفراش ديالكم تكونوا وجدتوها وحاطينها حداكم، يعني فاش تشربوها ما تشربوش نهائيا الماء موراها نهائيا. هي راه زوينه للبلعوم، زوينه للصدر اللي تيكون عامر، زوينه للكحه، يعني كتكمد ليكم الصدر ديالكم وكتنقيه، ما كتبقى فيه حتى شي حاجه. نتمنى خوتي انه الفيديو ينال الاعجاب ديالكم، ما تبخلوش على اختكم سناء باللايك، ومع السلامه.